كتعرف عليا والو. اخر فيديو ديال جوج بنات واش كيعرفوا بعضياتهم ولا لا، وهذا الفيديو تبارك الله ضرب 4 المليون. هذه المرة ماشي جوج بنات ولكنما جوج دراري، نشوفوا واش دراري كيعرفوا التفاصيل على بعضياتهم ولا الدراري هاني ما مسوقينش، ما كيعرفوا الكنيتو ولا سميتو. الدراري نتوما صحاب؟ oui. شحال نتوما كتعرفوا بعضياتكم؟ عامين. نقول لكم شي اسئلة نشوفوا واش فعلا كتعرفوا بعضياتكم مزيان ولا لا. شنو سميتو هو؟ منير. منير. هو؟ العشير. العشير. كي شنو سميتو؟ ميدو. شنو كنيتو؟ ما عرفتش والله. انا ما عرفتش. شحال في عمره هو؟ 23. هو شحال في عمره؟ هو في عمره 20 سنه. 20. شهر خلق؟ شهر 4. لا، شهر 10. هو؟ ما عرفتش والله. شهر 8. شنو الاكلة المفضلة اللي عنده؟ طاجين طاطا. هو خي؟ هو الطاجين ديال اللحم. صراحة لا لا، عجبني اللوبيا. اللوبيا. Oui. الله يعطيك الصحه. شنو احسن فاكهة كتعجبو هو؟ بنان. vrai. هو خي منير؟ فريسة. شنو الدولة اللي كيحلم يزور منير؟ اسبانيا. رايح. هو شنو الدولة اللي كيحلم؟ هو المانيا. بلجيكا صراحه. الله يسعدكم الدراري ويطلعوا لينا. امين. شنو الهواية اللي عند منير؟ السباحه. لا والو، كرة القدم. هو منير؟ ما عرفتش. حاب غير في السميه. صراحة ال voyage. كان في السفر. اين مدينة اللي خلق هو؟ الريف، حسيمه. هو اين مدينة خلق؟ هو كيقولوا ما عرفتش ما عرفتش. كتابه كتابه. طحي الناس تحسي من الناس كتاب. الهواية الخفية اللي عنده شي موهبة هو؟ صراحة ما عرفتش. شنو الموهبة ديالك اخي منير انت؟ الرياض، الحلاق. هو؟ شي موهبة خفيه عندي. خفية ما عرفهاش، خفية هذه كيفاش؟ شنو الموهبة اللي عندك انت؟ نقرا شي حاجة هيدا ملي كنكون بوحدي في وقت طلع. الفراغ. هو شحال عنده ديال خوته؟ ما عرفتش ولكن كنظن 7. لا، 9. هو شحال عنده؟ شي السايد. لا صراحة 9. تبارك الله. تعرف عليا والو. هذا ما عرفتش، هذا السؤال عزيز على البنات ولكن حنا الدراري ما عرفتش واش نقدروا نجاوبوا عليه ولا لا. عارف اللون ديال العين شنو؟ اين لون؟ نشوف فيه دابا وعاد. لا لا، ما تشوفش. الكحل واقيلا الكحل. لا، الزيت يا. شوية الزيت يا. كيف الزيت ما؟ شوية مايل. ذهبي. واين لون عنده خي منير؟ هو كحل. والله ما عرفتش صراحه. انت بيدك ما عارف. والله ما عرفت. شحال الدراري صاحبي simple، ما كنعقدوش. تعقلوا كيفاش تلاقيتوا اول مرة؟ Oui، عاقل انا الصراحه. فين تلاقيتوا؟ اين مدينة تلاقيتوا؟ تلاقينا هنا في طنجه في الحومه. صافي، انا نحسب لكم نقطة نقطة. شحال هو منير ساكن في طنجه؟ 12 عام. صح. هو اخي منير شحال ساكن هو في طنجه؟ هو ديك 16 عام. 16 عام صح؟ تقريبا. لا. ماشي تقريباً. 16 عام. واش نحسبوا له نقطة ولا ما نحسبوهاش؟ 14 عام. شنو الحاجة اللي كيخاف منها منير؟ كيخاف تمشي له الوالدة ديالو حيت عنده عزيزه بزاف. الله يخليها له. هو خي منير؟ ساو. انا فوتوكوبي ديالو. واخا، شنو الحاجة اللي كتخليه فرحان؟ صراحة ما عرفتش، ما نكذبش عليك والله ما عارف. انت خي منير شنو الحاجة اللي كتخليك فرحان؟ من العائلة ديالي كيفرحوا عاد كنفرحان. الحمد لله. هو خي منير؟ وقيلا كداير كداير. بحالي زعما. بحالو زعما. تقريبا بحالي. انا صراحة كنشوف الوالدة فرحانه، هذاك هو النهار الكبير عندي. الله يخليهم لكم. امين، الله ينور. الدراري، الا بغيتو تعطيو شي نصيحة للدراري اللي بغى يجربوا صحابهم، زعما واش صاحبك تشده ولا غير السمية ديال صاحبك، شنو النصيحة اللي تقدر تعطيو الناس اللي كيتفرجوا فيك؟ صراحة الا بغيتي tester صاحبك واش vrai صاحبك ولا فيه confiance ولا ما فيهش confiance، هو تسلفوا فلوس صراحه. سلف. والله. شنو واش غيرد لك؟ ما يبقاش يبان كاع. وانت خاي منير؟ يقدر يكون فيك شي مشكل يجي يعاونك فيه. واش يعاونك ولا ما يعاونك؟ يعاونك في ديك المشكل هذاك، يعني كيتسمى فهمتي، حيت الرجله مواقف، فهمتيني. كاينه.